كتبت لها؟ والله مامها بعدها ما كاملة القصيدة، وقلت هاي ما راح انطيها الحصريه لو تنقلب الدنيا. ولا انه تستاهليها. لا، بعد راح. يلا نسمعها وتسمعها هي ويانا. اكيد. تقول: يا ريت اشوفك والمسك واتنفسك يا هالغلا، لو بس دقيقة تأملك وعيونك يتم العمر صوم وتراتيل وصلاة. بس ارمشي ان تبغين شيء، والله التبي ما بين يدي، لو يحصل بسابع أرض مهليني لحظة وأوصل. تحاتيني يا بنت القمر، غصبا علي اتحملك، غير انت شمعة بيتي. الله. وتدللي بكيفك، لأن والله لو ما دللك ما تكتمل شخصيتي. رجال واصدق من أحب، واقدر إذا رايد لعب، بس هاي مو تربيتي. الله. ولهالسبب كتبه وذكر من طلعوا جنسيتي. الله. يضمونك اهلك بس اليوم من نحكي احكي بزودي، خلي يسمعون. يضمونك اهلك بس اليوم من نحكي احكي بزودي، ردتك مريتي وعاندت، تدرين بي يا عنودي. وخلفت عمامش من تجي قولوا لهم وحده ومشت، والرايد يذوق العنب لا يوصل العنقود. الله.